هنا في مدينة عزان ثاني أكبر مركز تجاري على مستوى محافظة شبوة، يضطر المواطنون صغارا وكبارا للوقوف في طوابير طويلة لشراء قوالب الثلج في ظل انقطاع تام للتيار الكهربائي عن مناطقهم منذ عدة أيام، وأجواء حارة تسود المحافظة تبلغ معها درجات الحرارة حتى 45 درجة مئوية. طبعا يعني احنا ما تشاهدون يعني ازمه من ازمه لا ازمه لا ازمه لا ازمه. الان قدنا صرنا نعاني ونطبر على الثلج، وزي ما تشوفوا هنا يعني الناس كلها مطبره لكي تحصل على الثلج، والبلد كلها ازمات غاز بترول. اما الاسعار يعني حدث ولا حرج، كل واحد من راسه يعني الاسعار. وطبعا هنا يعني المواطنين يعانوا معاناة كبيرة بسبب هذه شح الخدمات. الكهرباء ما فيش كهرباء لمدة يعني أسبوع كامل ما في كهرباء، وبحكم إنه ما في كهرباء موجودة الناس كلها على الثلج. غياب الكهرباء والأجواء الحارة فاقمت معاناة المواطنين الصحية والمعيشية، وأصبح على رأس أولوياتهم اليومية البحث عن شربة ماء باردة تروي عطشهم، يقتطعون جزءا من دخلهم البسيط ويخرجون بحثا عن الثلج أو الذهب الأبيض كما يسمونه، لكنهم أحيانا يعودون بخيبة الأمل بعد نفاذ الكميات من السوق نظرا لقلة مصانع الثلج في مدينة عزان وزيادة الطلب عليه وارتفاع أسعاره. اليوم الثامن على التوالي ومحافظة شبوة بدون كهرباء، وخصوصا في مدينة عزان، وزي ما تشوفون الناس مطبرين على الثلج. والمشكلة ان المصانع لا توجد لديهم القدرة على توفير الثلج للمواطنين بشكل كامل، ولو في ثلج يعني ممكن تستنى للفترة الصباحية، وإذا كمل تستنى للفترة المسائية، ولو كمل في الفترة المسائية تستنى 12 ساعة للفترة الصباحية. المؤسسة العامة للكهرباء في شبوة كانت قد أصدرت في وقت سابق بيانا قالت فيه إن سبب انقطاع التيار الكهربائي هو نفاذ مادة الديزل المخصصة للمحافظة ضمن منحة المشتقات النفطية السعودية، وعلى أمل وصول مادة الديزل وعودة التيار الكهربائي يستمر المواطنون في بحثهم عن الثلج.